عائلة آكلي لحوم البشر. قصة العائلة الاسكتلندية المتوحشة التي أكلت 1000 شخص في القرن ال17. منذ أكثر من 5 قرون خلت، كانت هناك مجموعة تقطن في كهوف بانان الواقعة بالقرب من منطقة جالاواي الاسكتلندية، تقتات على لحوم غيرهم من البشر. وهذه المجموعة كانت عائلة سوني بين. كان سوني بين وعائلته قد تحولوا إلى أسطورة رعب اسكتلندية بعد أن اختفوا في أحد الكهوف على الشاطئ الاسكتلندي لمدة ربع قرن. والأغرب في قصة سوني بين وعائلته أنهم وطوال مكوثهم في ذلك الكهف كان مصدر عيشهم الوحيد هو اللحوم البشرية للمسافرين البائسين الذين كانوا يمرون بتلك المنطقة. كان سوني بين وعائلته يختطفون هؤلاء المسافرين ويذهبون بهم إلى الكهف لجعلهم طعاما لهم دون أن يتركوا أي دليل وراءهم. بلغ عدد الأشخاص الذين أكلهم سوني بين وعائلته 1000 شخص خلال 25 عاما. بدأت قصة سوني بين في الواقع مطلع القرن ال17، على الرغم من أنه لم يظهر في السجل التاريخي إلا بعد قرن تقريبا في عام 1955. كان والد سوني بين يعمل في تسييج المزارع، وقد نشأ ابنه لكي يستمر في مهنته نفسها. ففي شبابه كان سوني يحصل على لقمة الخبز عن طريق عمله مع والده. ولكن سرعان ما تسلل الملل إلى سوني بين بعد زواجه بفترة بسيطة، فقرر ترك العمل مع والده. ولم يكتفي بذلك فقط، بل ترك حتى العيش مع والديه وفر مع زوجته إلى مكان منعزل. انتقل سوني بين وزوجته للعيش في كهف بينان الذي يبلغ عمقه أكثر من 200 متر، ويحوله ارتفاع المد إلى مكان سري بحيث كان مد البحر يغطي مدخله. وهناك كان سوني بين وزوجته ينصبان الكمائن للمسافرين لقتلهم وسرقتهم، ثم يقومان بنقل جثثهم إلى الكهف حيث يتم ذبحها وأكلها. وبالتالي لم يكن سوني بين وزوجته يتركان أي دليل على جرائمهما. أسس سوني عائلة من آكلي لحوم البشر. بمرور الوقت كبر أبناؤه 8 بما يكفي لمساعدته في هذا العمل. بعد ذلك تزوج أبناؤه من بعضهم وأنجبوا أطفالا ليعطوا لسوني وزوجته 32 حفيدا. وصل عدد عائلة سوني بين التي تعيش في الكهف في النهاية إلى 45 فردا، وكانوا جميعا يتوقون إلى أكل اللحم البشري. ومع وجود هذا الجيش الصغير لمساعدة سوني، استمر في تنظيم الكمائن بجانب كهفه بدقة، فقد كان يتعقب ضحاياه ومن ثم يقوم بالانقضاض عليهم قبل أن يسحب جثثهم إلى الكهف ليتم أكلها كما يفعل دائما. وفي تلك الأثناء كبرت قائمة الأشخاص المفقودين في المدن والقرى الاسكتلندية خلال القرن ال17 يوما بعد يوم. وفي بعض الأحيان كانت الأطراف البشرية تسبح على الشاطئ، لكن عائلة سوني بين المتوحشة المختبئة في كهف بانان لم يتم اكتشافها بعد. ومع ذلك كان أصحاب الفنادق والمراقد المحلية في دائرة الاتهام، فقد كان هؤلاء عادة ما كانوا آخر الأشخاص الذين رأوا الشخص المفقود قبل اختفائه. لذلك خشي العديد من أصحاب النزل والفنادق أن يتم اتهامهم خطأ بالوقوف وراء اختفاء مئات الأشخاص. لذلك قام العديد منهم بهجر العمل في الفنادق والنزل لمهن أخرى. عاشت العشيرة بأكملها عن طريق السرقة والقتل، وأكلت ضحاياهم بشغف. في النهاية نجا رجل من كمين سوني بين وعائلته بعد أن تعرض رفقة زوجته لكمين. شق الزوج طريقه إلى غلاسكو، حيث ناشد الملك جيمس السادس أن يفعل شيئا حيال عائلة سوني بين. وتروي بعض الروايات التاريخية أن الملك الاسكتلندي قاد بنفسه جيشا قوامه 400 مقاتل إلى كهف بانان للقبض على سوني وعائلته. وبعد القبض عليهم نقلهم إلى مدينة ليث الاسكتلندية، حيث كانوا ينتظرون الإعدام هناك.
وقيل إن السكان المحليين شعروا بالاشمئزاز من عائلة سوني بين لدرجة أنهم طالبوا بعقوبة أشد قسوة من مجرد الموت، ونتيجة لذلك تم حرق 21 امرأة من بين النساء حتى الموت، وتم تقطيع الرجال وتركهم ينزفون. ومن الواضح أن قصة سوني مروعة بشكل لافت. رغم ذلك بقيت أسطورة سوني بين مادة دسمة لأفلام الرعب. أعزائنا المتابعين، حماكم الله من سوني وأمثاله. تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد. عندما ينسج الصوت معنى الحرف